الكرمة. ديالاش هاد الشجرة الحبيبة؟ هذاك اسمها الزيت. هادي ديال الزينة. هذيك هي الزير، هذيك الزيتون. هذه الدفله واقيلا. لا لا وريضه. ياك وريضه. وانا راه قلت واش الكرم؟ لا لا، كيبان بحال الكرم ياك. هذيك ما عرفتش من ليه من ديك الزيتونه. انا مشيت لها هذيك الحفرة راه تبان لك الكرمة كبيرة، مشيت حدا النخلة. النخلة اللي مشيتو عندها جات وسط الزيتونه. لا النخلة اللي مشيتو برا لهي. ياك شفتوها في الحفرة. ايه وهذيك اللي موراها زيتونه، هذه ديال النصارى. اييه شجرة النصارى هذيك الزينة. لا ديك اللي كيديروا فيها ديك الزينة اللي كيديروا فيها البغولات ديال الكريسماس. اييه.